تشفاو نهار كان عندنا ميسي دزاير رومانيا، بدا الماتش خطفها جابو يتيري بعيدة شوية برك سنتيمترات. هنا تيكي تاكا فكروني في البارسا 2006 وراطاها فيغولي. هنا فيغولي مد الكرة طويلة لجابو يدخل يطيح، mais l'arbitre قال ما فيها والو. هنا جابو حكمها يراوغ، جبد هذا في هذا، يمد عرضية والهدف الأول 1-0. هنا كرة خلف المدافعين، بولحي خرج يديغاجي، راوغو وحط التعادل 1-1. هنا خطفها ومد عرضية وزهرت لنا ما لحقهاش المهاجم. هنا حبس الماتش بسبب واحد رمى قرعة على l'arbitre. هنا لاعب رومانيا يلعب كرة مخادعة مزيان، بولحي فاقلها. هنا طايدار خطفها يمد عرضية وسوداني deuxième 2-1. موراها راطا وحدة face à face وخلاص الماتش 2-1.